please لا لا لا. خلص خدي من هاد، خدي. Hi، كيفكن؟ إن شاء الله الكل بخير. هون شيرين معي اليوم، أميرة مانها موجودة. أنا وشيرين اتفقنا إنه نعمل مقلب تجاهل بأميرة على طلبكن انتو يا متابعين أميرة الصغيرة. أميرة عم تنادينا. Okay استنوا استنوا هلا برجع لكم. Okay اجت أميرة لهون قالت لي شو عم تسوي؟ قلت لها إنه فيات شيرين مشان نروح ننزل على السوق. إيه؟ ايه ما عرفت انه نحن عم نتفق عليها. طلعي شيرين، الفيديو الماضي اللي نزلناه انا وشيرين اتفقنا انه ما نرفض شيء لأميرة، انه هي وضعها خاص وهيك مريضة، وشيرين كثير بتزعل عليها، صح شيرين؟ ايه بس نحن ما كنا حابين نحكي هذا الشيء قدام الكاميرا مشان أميرة ما تشوف هذا الكلام، بس انتم اضطريتونا انه نحكي اليوم على الكاميرا انه نحن عملنا هذا الشيء مشان أميرة، انه نحن ما عم نزعلها. إيه؟ وما نرفض لها طلب. لمن شيرين وأميرة صاروا توأم ليوم كامل، أنا وشيرين اتفقنا إنه أنا وياها رح ننفذ كل طلبات أميرة ونمشي على ذوقها، وعلى أساس إنه أنا رح أرفض أشياء كثير لشيرين وما رح أرفض لها لأميرة، إنه مشان على أساس إنه تحس حالها يعني هي مميزة ونحن كثير بنحبها، صح شيرين؟ أنا وياكي كنا متفقين صح ولا لا؟ صح. ايه انا بكون عمتها لشيرين وشيرين بتكون بنت اخي، يعني هي وحيده ما عندها اخوات، يعني انا كثير بحبها لشيرين. معقول انتم تفكروا انه انا فرق بينها؟ معقول انتم تفكروا انه انا فرق بينها وبين اميره؟ لا مستحيل، بالعكس انا ما في يعني ما فيني ميز بيناتهم، انا كثير بحبها لشيرين مثل اميره، ولانه انا كثير بمون عليها وبحبها عملنا هذا الفيديو. بس انتم كثير تهجمتوا علي وعلى اميره، كثير كتبتوا بالتعليقات انه نحن قسينا عليها، و يعني كثير حكي يعني كثير تعليقات كتبتوها، بس شو بدي احكي يعني ما حكيت شيء، لانه انا وشيرين كنا متفقين ورا الكاميرا، الحق علينا كان لازم نحكي خبركم بهذا الشيء، بس يلا. إيه؟ اليوم مثل ما طلبتوا بالتعليقات اليوم رح نتجاهل أميرة ليوم كامل. وهلا شيرين قومي جهزي حالك، رح نروح خبر أميرة كمان تقوم تجهز حالها، بس إذا شفنا إنه أميرة كتير زعلت رح نراضيها، رح نخبرها إنه مقلب. صح. يلا شيرين جاهزة؟ بس قبل ما نبلش لا تنسوا like، لا تنسوا ال like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم كل شيء جديد. يلا شيرين قومي قومي يلا. Hi. صرتوا جاهزين يا بنات؟ ايه. نحن طالعين على السوق، لازمنا شوية اغراض. شيرين وأميرة رح يشتروا، شو رح يشتروا؟ ألعاب؟ ايه. عن جد؟ و candy. ايه. Okay، لازمني شوية اغراض، نازلة على السوق رح اخذ أميرة وشيرين معي، ما بعرف عم يقولوا بدنا candy وألعاب. يلا قوموا. ملابس. ملابس؟ شيرين، شيرين عم تشتري candy. ايه شوفي هذا. أميرة خلص انت خليكي مكانك، شيرين رح تجيب لك. Please لا لا لا. خلص خدي من هاد، خدي. خلص يلا ليكي اختاري. شيرين شو جبتي انتي؟ عصير؟ ايه. وكندر. ايه. Okay. انا أميرة. انا وياكي رح ناخذ لها، okay؟ يلا شيرين انا وياكي رح ناخذ لها لأميرة من هدول، لانه هي بتحب هدول، okay؟ وبتحب هذا العصير كمان، okay؟ يلا. شوفي جبنا هدول لأميرة وشيرين، هدول لشيرين وهدول لأميرة. هي ما بتعرف. بتعرفي ليش نحن جايين لهون؟ جايين نشتري لك ملابس يلي هديك المرة كان نفسك فيه وما جبناه. تحبي هاد كمان؟ تعي تعي شيرين. هلا أول شيء فتنا على هذا المحل، ثياب، فيها ثياب أطفال. شيرين تتذكري هديك البيجامة اللي كان نفسك فيها؟ الشورت والبيجامة، يلا روحي جيبيه، بدي اشتري لك اياه. شوفوا كيف شيرين عرفتها، راحت ل ايوه هات. انا احبها. انت تحبي هات صح؟ وكان نفسك فيها هذيك المره صح؟ ايه. يا شو مو حلو، رجعي بسرعة. أميرة طلعي فيني ماما، هذا مو إلك، okay؟ وأنا ما راح أشتري لك ولا شيء اليوم. هدول شيرين رح تشتريهم على كيفها، على ذوقها اليوم، okay؟ okay شيرين، انت عاجبك؟ ايه. خلص أميرة ما بتحب الثياب ولا بتحب هاي الاشكال والالوان، خلص انت خلص اليوم اي شيء شيرين بدها اياه رح نشتري لها اياه، okay؟ ايه. يلا هلا شيرين بدها اختارت هذا الطقم، يلا تغطي على الرزر عشان ينزل الاسانسير ونطلع لفوق. okay. هذا احب بيبرودا. تحبي بيبرودا؟ ايه. هات. لا واحد. واحد. ايه. Eins. ها؟ Ja. Eins. شوف هات. شوفي. Zwei. ثلاثة، ستة. يلا انزلي شيرين. يا الله شيرين راحت. يلا أميرة امشي. شو شيرين، شو لقيتي؟ خلينا نروح نشوف شيرين شو لقيت. ألعاب عم تناديني. يلا أميرة امشي ماما. أي لعبة اخترتي شيرين؟ هذا حبة كبيرة. لا مو حلوة. شيرين انت عجبتك؟ يلا جيبيها. Yay! أنا بدي. Yay! يلا امشي. مو حلو. ليش مو حلو؟ هي رح تشتري، هي عم تختار ذوقها. أعطيني. لا تاخذي منها، لا أميرة لا ما بصير. خلص شيرين امشي. بدك لعبتين؟ إيه. Okay خلينا نطلع لفوق يلا. ماما أنا كمان. لا انت عندك العاب كثير أميرة، ما في داعي اليوم تشتري. ليش؟ خلاص انت عندك كثير العاب. ماما أنا ما عندي لعبة. لا لا أميرة لا ما بصير ماما. لا أميرة، أميرة ما بصير هيك تعملي ماما. طلعي فيني. تتذكري هذيك المرة لما صرتوا توأم؟ اشتريتي كل شيء على ذوقك، خلاص اليوم خلي تشتري هي على ذوقها، انت شو دخلك فيها؟ اليوم ما في تحدي، خلاص كل واحد يشتري على كيفه. حلوة صح؟ عجبتك؟ إيه. خلاص هي عجبتها هاي اللعبة، هي بدها اياها، انت شو دخلك؟ يلا تعي. يا شو ما معنا. لكن ماما أنا بدي لعبة. خلاص أميرة أنت عندك كثير ألعاب. لا ماما please please يعني. أنا أحب هاي. تحبي هاي؟ إيه. Okay جيبيها. رح ترجعي هاي؟ ليش؟ ما بدي. ما بدك؟ أنت عجبك هاي؟ تفرجيني. Okay. جبت الأميرة. شوفي ذا أميرة. هذا مثل اللي عند أميرة؟ إيه. Okay. ماما أنا كمان بدي لعبة. أنت عندك نفسها والله. لا. تعالي. عندك نفسها، يلا خلص تعي. بدي غيره. أنا بدي غيره. شو بدك أميرة؟ شو بدك؟ بدي بس لعبة. أميرة أنت عندك نفسها، نفس ألعاب شيرين. ما please أنا ما عندي نفسها. بلا عندك نفس هاي، جيبي مثل هاي إذا بدك. لا ماما. لا ما في خلص. Please. ما في أميرة، عندك مثلها. ماما شو رح تجيبي تعملي؟ أنا ما عندي. ما بدي هدول سلايم. بدي هدول. بدك من هدول؟ إيه. شيرين شو رأيك نجيب لها من هدول؟ شوفي هات. نطلع لفوق؟ ما بدك من هدول slime؟ Okay خلص أميرة، شيرين ما بدها، رجعيها. ليش؟ خلص هي ما بدها، خلينا نطلع لفوق نشوف شو في فوق. أنا بدي. هي ما عجبها خلص. بس شوفي أي إلي. شوفي هات. شيرين خلي أميرة تجيب من هات. خلص أميرة رجعي رجعي، ما في، يلا. ليش؟ مو حلو ماما، مو حلو، شيرين كمان ما جابت منه، يلا رجعي. شو دخل؟ خلي إلي. خلص ما مو حلو، مو حلو والله مو حلو، رجعي خلص رجعي. شو دخلها؟ شو دخلها؟ إيه. إيه خلينا نمشي اليوم على ذوقها، ذوقها حلو أصلا، هي بتعرف كثير بالألعاب. يلا رجعي. شوفي هات. ايه هاي الحفلات. يلا تعي شيرين نطلع لفوق. يلا تعي. شوفي هات. ايه رح نطلع، لا مو من هون، هذاك الطرف ماما، هذا بينزل. يلا تعي. ما أنا كمان بدي سلايم. بدك سلايم؟ ايه. Okay جيبي سلايم. ما بدي هدول، بدي okay يلا شيرين اختاري ماما. ماما انا احب ال car. تحبي هاي؟ هاي اللعبة؟ شوفوا كتير حلوة. wow هاي ولا هاي شيرين؟ شوفي هاي بتقدري تصبغي على شعرك. هاي هاي احلى؟ ايه. okay خلص لكن رح رجع هاي. ضبي ضبي اغراضك وهيك بيكون خلصنا من قسم الالعاب وبدنا نروح قسم ال candy. إيه. يلا أميرة بيتو، أميرة حبك، أبا أحبك هاد. ايه أميرة بتحب هاد بس انت ما بتحبي صح؟ ايه. يلا شيرين تعي، شيرين شيرين وين يا أميرة؟ الله والله أنا كمان ما بعرف. أميرة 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 لك وين راحت أميرة؟ أميرة أنتو أنتو هيك قاعدة هون. أوه. شيرين يمكن لازم نروح نقلها انه هذا مقلب. أميرة هذا مكتب. خلص تعي أميرة، هذا مكتب. تعي تعي شيرين، تعي تعي لعندها، حطي ألعابك هون، تعي عدي أميرة. أميرة هذا مكتب. أميرة هذا مكتب. أميرة هذا مقلب ماما. أميرة هذا مقلب ماما، كنا عم نسوي فيكي مقلب تجاهل ماما. أميرة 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 خلاص لا تزعلي ماما، هذا مقلب. أميرة ليه بكيتي؟ هذا كان مقلب مو شيرين ولا وياك اتفقنا؟ شو؟ شوفيها. أميرة أنا هيك اتفقت مع شيرين والله، حتى صورنا فيديو صح؟ ايه حتى صورنا فيديو الصبح، هلا رح تشوفي والله رح فرجيك الفيديو والله العظيم، نحن عم نسوي فيكي مقلب والله، والله مقلب التجاهل صح؟ ايه. أميرة هذا مقلب ماما والله، والله مقلب. أميرة عادي لعبة. لا تزعلي. ايه مو انت بتحبيها؟ وهلا رح نشتري لأميرة كمان ألعاب. ايه و candy. ايه وملابس. ايه شفتي؟ ايه رح نشتري لك كل الألعاب اللي بدك اياها، okay؟ أصلا شيرين كثير بتحبك. يلا شيرين تعي. أنت وأنا والهذا. ايه عم تقول أنا وياك رح نلعب هاي اللعبة بس نرجع على البيت، okay؟ ايه on أنت on أنا on أنا والحب هذا. okay عم تقول أنا وياك رح نلعب ألعاب يلي اشتريتهم، okay؟ تمام؟ ايه okay يلا، وأنت كمان روحي جيبي سلايم يلي عجبك، وما رح اشتري لك سلايم اللي صغير، رح اشتري لك علبة الكبيرة، okay؟ أميرة طلعي فيني ماما، سامحتيها لشيرين؟ أميرة شوفي هاد، حبك؟ تحبي هاد؟ عم تقولي بس نرجع على البيت رح نلعب سوا، okay؟ وهاد كمان رح تلعبوا سوا. أميرة أنت هاتي وهذا حبك. إيه؟ خليكن هون، رح أجيب لعبة لأميرة، okay؟ سلايم اللي أميرة بتحبه، خليكن هون. سلايم ورمل متحرك. شكرا ماما. عفوا، عجبك؟ إيه. عجبك اللعبة؟ إيه ماما. okay جبت لأميرة هاي اللعبة لأنه أميرة عندها نفس هاي اللعبة اللي عند شيرين، بس شيرين ما عندها، وهيك صاروا مثل بعض صح؟ إيه. يلا نرجع على البيت. على البيت واختي مجهزة الغدا. شيرين وأميرة، كيف كان مشوار اليوم؟ كان حلو. ما جبتي candy. ما جبنا لك candy؟ إيه؟ شيرين ما جبنا لها candy؟ ايه. أميرة. wow، شكرا ماما. جبنا لك بس خبينا عليكي. ليش ماما؟ أنا وشيرين اتفقنا. وهدول لشيرين كمان، شوفوا. ماما، جبتي لي عصير. عصير، وكمان هذا النوتيلا اللي بتحبيها. ما شكرا. عفوا. متوقعين شو جواته؟ والله ما بعرف، انت وشيرين افتحوه. شو جواته؟ أنا أحب الكات. أميرة، وبس هذا كان فيديو لليوم، إن شاء الله يكون عجبكم. عجبكم. bye. bye. اعملي لإلي، أنا أعمل لإلك. okay أميرة. ولا لا؟ خلينا نشوف لعبة شيرين اللي جابتها. أنا أحب كات أميرة. شيلي هاي. wow، ألوان وأشكال. أميرة شوف. wow ولا لا أميرة، شوفي. ولا لا ولا لا. هذا كله طبع. ايه، حطوا هاي الاشكال على ايدكم. شوفي شيرين، خلي أميرة تختار رسمة. شوف، أنا أحب cat، أنا أحب cat. اي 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 أميرة اي اي.